السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة شبكة أخبار مغاغ. في الحلقة دي أنا أعرفكم إيه اللي كان المفروض الكمسر يعمله بدل اللي هو التصرف اللي عمله ده، أو إيه حقوق الكمسر أو إيه واجباته. نمرة واحد، عند عدم دفع أحد الركاب للأجرة عليه استدعاء السادة شرطة نقل المواصلات المصاحبين للقطار. نمرة اتنين، التحافظ على تحقيق الشخصية بتاعته. نمرة تلاتة، استخراج جسيمة تذاكر ان ده ممتنع عن دفع التذكرة. بيجي في القطر في اول قطار، لو القطر ده فيه شرطة خاصة بالسكة الحديد، الكمسري بيسلم الراكب لناظر المحطة بجسيمة مخالفات وبيثبت فيها ان هو بدون اصابات، يعني هو ما حصلش اي مشاجرات. الوقت اللي بيجي في القطر حسب مكيف او مميز او ركاب، كل وقت ليه دقيقة تجاوز عن ميعاده بيتبع على حساب اللي هيتسلم، سواء بقى عسكري مجند جيش اي حد، هنتكلم في العام بيبقى واقف. يعني المكيف بالدقيقة ب 80، المميز ب 60 في الرينج ده. طب المشكلة زادت أكتر، القنصل لو خد في المشكلة مع الراكب أكتر من وقت معين ممكن يسلمه بجسيمة إن الراكب بسبب المشكلة مع الكمسري خلى الكمسري امتنع عن فرز العربية دي، مثلا ولتكن العربية دي 60 كرسي 40 كرسي، في المسافة ما بين الفاشن مغاغة أو ما بين بيبا مغاغة أو ما بين مغاغة بن مزار أو ما بين القاهرة مصر، أي مسافة. المسافة دي بتتضرب فعليا بثمن التذكرة وثمن الغرامة، وبيدفعها برضو الراكب. الكلام ده بنقوله عشان في كمسارية ما بتطبقش الكلام ده، بنقوله نصيحة لأي مواطن. معاك تذكرتك اركب، الكمسار ملوش عندك غير تذكرتك. معاكش تذكرتك، الكمسار برضو ملوش عندك غير إنه يحترمك ويعاملك بأدب واحترام وكل شيء، بس الكمساري عنده واجباته اللي هو لو نفذها هيضرك. فالمفروض على الكمسري بتاع واقعة المنصورة ما كانش عمل اللي هو عمله ده، كان استدعى الشرطة، كان سلم الأخ المجند، كان سواء احنا بنتكلم في العام مش المجند بس، في العام أو مواطن عادي، الكمسري معاه الصلاحيات دي كلها. إنما كمسري المنصورة اللي وقعه في الغلط انفعاله والألفاظ اللي خرجت منه وعدم السيطرة على أعصابه. فلما تتعامل مع كمسري خلي بالك، عشان في كمسري بيفهم وفي كمسري ما بيفهمش. لو كمسري بيفهم هيضرك جدا جدا جدا. شكرا ليكم. شبكة أخبار مغاغة، أحمد سيد.